اخذت روزة فرة حتى تنام. هي الاولى تمت بنجاح. اليوم قررت اسوي مرقة عدس. الحركة الضرورية انه نشيل الزفرة. نسلق اللحم، ننظف الثلاجة، هذا مجرد الثلاجة. هسه okay، وهسه دقيقتين rest. زين من روزة وانتظرتني لحد هسه، يلا قعدت. حتى لا تجيني طبعا. Hello، هاش ممتك هاش. تستاهل الحبس، شوفوا شلون البيضة حرامات كسرتها. اراقب ام الروز منه، نراقب المتهمة.